الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، استووا واعتدلوا، اقبلوا على الله بقلوب خاشعة، صلوا صلاة مودع. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا كافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم يا غياث المستغيثين، ويا ناصر المستضعفين، ويا كاشف الضر عن عبادك المؤمنين، اللهم اكشف الضر عن إخواننا في غزة وفلسطين وفي السودان وفي أفغانستان وفي اليمن وفي سوريا وفي الصين وفي بورما وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم أطعم جائعهم واكس عاريهم واسق عطشاهم، اللهم واشف مرضاهم وعاف مبتلاهم، اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا، اكشف الضر عنهم يا رب العالمين، اغفر لهم ذنوبهم وإسرافهم في أمرهم، وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين، واخذل من خذل الدين، واخذل من خذل الدين. اللهم عليك بكل من نافق وكل من ساهم في حصار إخواننا يا رب العالمين. اللهم يا ربنا عليك بالظالمين، اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك بالظالمين، إنك أنت العزيز الحكيم وأنت الجبار القدير، ندعوك يا ربنا فاستجب لنا في هذه الجمعة المباركة يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.